السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم مستر لياس. الحاجة اللي كنت خايف منها والعفسه اللي كنتو خايفين منها ben راهي صرات يا حبيبو، واللي هي كي الشابة ورده دارت كليب يا بحينك. نعم، شارلومانتي دارت كليب واللي هو هذه الكارثة الفنية. نعلبوك يا قلبي. Bon la remarque الاولى اللي ديروها c'est que الغنية واسمها هو قلبي. نعلبوك يا قلبي. Mais شارلومانتي غير بدات الغنية بداتها بنعلبوك يا قلبي. دوك هذا تناقض ولا logique ولا واش؟ Donc في هذا الكليب راهي تمشي بهذه العقلية. يا حبيبو راني معول على غنية راهي نسميها تختوختي يا تختوختي، نموت عليك يا تختوختي. تختوخه عطيني تشوف les paroles تاعها. يا ما نحلبكش بزاف، نعطيك غير الدخلة تاعها. الدخلة تقول ينعلبوك يا تختوختي. فهم روحك حبيبي، دوك تحب تختوخه ولا نعلبو تختوخه؟ يا بركانه حبيبو، هذا يعيطولو حب double détente، مين داك تحب مين داك تكره، ومين داك تحب وتكره au même temps. لا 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 باس نجي la remarque اللي normalement كاع فقدولها. شوفوا مليح وقولوا لي واش راكم ترماركي. هو قلبي واللي جرى الشيرات ويلع دربي يعشق لي toujours هابله باش يورني. ما ماركيتي والو. سمحي لي شارلومانتي mais راكي كبيرة عليه ب 50 سنة ضوئية. سمحوا لي ما نقدرش ما نقولها. يا سلام. Bon كاع كي شفنا هاد l'action انا قلت زعما يتلعب بال rôle تاع زعما يما شغل يجيب له في القهوة. هو قلبي واللي جرى الشيرات ويلع دربي، ومن بعد زعما تبدا تنصحو تقول له ما تحبش et cetera et cetera. ومع هذا هاد العفسة هاي حاجة بزاف bizarre على المجتمع الجزائري. المهم ومن بعد كي مشى الكليب فهمنا بلي زعما تحبو et cetera et cetera. حبيبو على بالك بلي l'amour n'a pas d'âge؟ لا ما على بالك. لا راني معاك راني معاك، l'amour n'a pas d'âge. Mais سمحوا لي الكليب عنده l'âge ولا واش قالوا؟ كي تجي حد دير كليب دير casting، يعني تخير العباد اللي والموا لهذا الكليب. يا اخي بوتغللو يا اخي. مع هذا وال casting تاع l'amour حاجة بزاف شابه. مليحة واحد يخير مع من يتزوج، شغل casting يقعد هكذا ويخير. لا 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 باس. هاي ليك الغنية اللي يطيح مع هذا الكليب. قالت لي الوليدة من ربك بدا ماشي اي وحده ما تكونش غافل. Bon والكارثه الاخرى تاع هذا الكليب c'est que la première fois نشوف واحد يخدع à domicile. بالتليفون قريت ال message هو معايا ويعوان كلشي راه dommage. هي normalement الواحد كيحب يخدع à l'extérieur، ما يخدعش à domicile. وما يخفالكمش بلي هذه حاجة مفروغ منها. لا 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 باس شابه ورده طاحت في خداع وليد فاميليا. تبقى حاير في بلاد العجائب يا صاحبي، ما طلقتوا والو نتوما. اسمع امور الموسيقى تاعها بزاف شابه يا خويا، خلواتني خلواتني يا. لا لا يا حبيبو هنا راك vrai غلط. هاد الموسيقى يا خوتي راهي مسروقه من عند ال groupe تاع les Gipsy Kings. هاي ليك. Yo contaré a las horas Donc الى حبيتو تسمعوها روحوا لليوتيوب اكتبوا Gipsy Kings Amor Mío، هذا ما كان. والحاجة الاخرى اللي على بالي كاين اللي روماركيو مليح روماركاوها، واللي هي كي كانت تلعب في الجعلوله. C'est l'heure des Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, La La, La La, Oh. Teletubbies. وهاد العفسة ما حش نهضروا عليها بزاف، نقولوا كلمة واحدة على هاد la remarque. بالعقل على الجعلوله تاعنا. سبحان الله même le monde entier ورياجا على الكليب تاع شارلومانتي. Gówno cię to obchodzi! Śmieciu, jebany! Kurwa, masz! Bon حباب لحقنا la fin تاع la vidéo، ما تنساوش تابوني في ma chaîne YouTube و bien sûr ولا بو ديروا j'aime في ma page Facebook. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Keep your quiet and be ready.